عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. هذا أول شابيتر معناها في التروازيام معني يقروا جماعة المات والتكنيك والانفورماتيك وجماعة ليكو، معناها البريسك الناس الكل. وحاولت مثلا نسهله برشا. بريسك هذه البارتي الأولى 60% من الشابيتر الأول، وإن شاء الله الباقي يكملوه في فيديو آخر. نبدأ تو باش نطلعوا الدومين ديفينيسيون في الإكزرسيس الأول. كالكي فونكسيون اللي هما هذوما، نحاولوا كل نخدموهم ونحاولوا نسهلوهم. نبدو الاولى اف دي اكس ايكال اكس بليس 3 سير اكس موان دي. هنا باش نطلعوا الدومين ديفينيسيون. كي ظل حاجه على حاجه عندنا مشكله في المقام، بسط المقام عندنا مشكله في المقام. معناتها الفو كي اكس لازم المقام ديفيرون دي زيرو، الفو كي اكس موان دي ديفيرون دي زيرو. اش معناتها ديفيرون دي اكس موان دي ديفيرون دي زيرو؟ معناتها اكس ديفيرون دي. دونك ديما ديفينيسيون لهنا ار بريفي اثنين، ار بريفي دي. نمشي ليكزامبل الثاني اف دي اكس ايكال ان سير اكس كاري بليس اكس موان دي. هنا الفوكي كالعادة اكس كاري بليس اكس موان دي ديفيرون دي زيرو، ديفيرون زيرو. هنا نستعملو دلتا اللي هي بي كاري موان كاتر اسي. بي عندنا ان كاري ان موان كاتر فوا ان اللي هي ا في البي اللي هي في السي اللي هي موان دي، ايكال ان بليس ويت ايكال ناف هي تروا وكاري. نحسبو الاكس بريم و اكس سكوند. اكس بريم ايكال موان بي موان راسين دلتا سير ديزا، و اكس سكوند هي موان بي بليس راسين دلتا سير ديزا. دونك يحسبت انا اكس ان و اكس دي. اكس ان ايكال ان و اكس دي ايكال موان دي. دونك الدومين ديفينيسيون ار بريفي موان دي اي ان. نمشي ليكزومبل الثالث. انا في الاكزومبلات اللي اخترتهم براسك اخترت اكزومبلات مختلفين، براسك المكثر اكزومبلات كيف. هنا اف دي اكس ايكال موان تروا سير راسين دي موان سير فالير ابسولي دي اكس موان دي. هنا الفوكي فالير ابسولي دي اكس موان دي ديفيرون دي زيرو. واش معناتها؟ معناتها فالير ابسولي دي اكس ديفيرون دي. هنا دونك اكس ديفيرون دي موان دي اي اكس ديفيرون دي، خاطر الفالير ابسولي فالير ابسولي تاع موان دي تبقى دي، يسفر في دي وموان دي. موان دي دومين ديفينيسيون هنا و ار بريفي بليز موان دي، موان دي و دي. نمشي ليكزومبل اللي بعده هو اللي هو الراسين. هنا اف دي اكس ايكال راسين دي اكس بليس دي سير اكس موان دي. الفو كي اكس موان دي ديفيرون دي زيرو ديما. وعندنا حاجة أخرى اللي هي الفو كي زادة اكس بليس دي سير اكس موان دي بوزيتيف. هنا دونك اكس من الأولى ديفيرون دي، والثاني اكس ابارتيان للدومين دي بليس لانفيني. علاش؟ باش نخدمو هذه نبينوها بوزيتيف، نعمل تابلو دي سيني اكس بليس دي سوبيريور زيرو. واش معناتها وقتاش بوزيتيف؟ بوزيتيف في الموال دي بليس لانفيني، ومن لوط اكس موان دي بوزيتيف في دي بليس لانفيني، الانترسيكسيون بيناتهم اللي هي دي بليس لانفيني. دونك دومين ديفينيسيون نحو من الانترفال هذاك دي يجينا دي بليس لانفيني. في مش حاجة يعمل كومنتير ولا يرجع في الجروب تو نفسر له كيفاش الخدمة بالضبط. اي حاولوا مثلا تو اي واحد ما فهمش نلقى اكيد نلقى سولوسيون باش نفهمها به. نمشي للاكزامبل اللي من بعد اف دي اكس ايكال راسين دي اكس بليس دي سير راسين دي اكس موان دي. هنا دومين ديفينيسيون الفو كي اكس موان دي لطانية داخل الراسين بوزيتيف، اي اكس بليس دي الفوقانية بوزيتيف، اي اكس موان دي ديفيرون دي زيرو. نلقو اكس ديفيرون دي دي و اكس ابارتيان لانترسيكسيون بين الاولى والثاني اكس موان دي سوبيريور زيرو و اكس بليس دي سوبيريور زيرو. نلقو الانترسيكسيون بيناتهم هو الانترفال الاولى دي بليس لانفيني، الاخرى موان دي بليس لانفيني. الانترسيكسيون بيناتهم هي دي بليس لانفيني، ونحو منها اثنين يجي دي بليس لانفيني. نمشي للاكزامبل اللي بعده اف دي اكس ايكال ان موان اكس كاري راسين سير اكس 3 بليس اكس موان دي. اللي هنا الفوكي ان موان اكس كاري بوزيتيف اي اكس 3 بليس اكس موان دي ديفيرون دي زيرو. بالنسبة للفوقانية باينة بوزيتيف سير موان زان ان. تحبوا تخدموا بالدلتا
تحبوا ان موان اكس ايجال زيرو، معنى اكس كاري ايجال ان، اكس تسفه في الموان زان و ان، ونعمل تابلو دي سيني، سيني دي ا وسيني دي موان ا، بين سهلة برشا. بالنسبة للثانية اكس تروا بليس ان اكس تروا بليس اكس موان دي ديفيرون دو زيرو، واش معناتها؟ هنا بولينوم ديغري تروا، هنا بار ايدونتيفيكاسيون نطلعو بين ان راسين، نهزو ان راسين الاولى ونعملو بار ايدونتيفيكاسيون ونطلعوها. كيفاش نطلعو تروا سوليسيون؟ هو عنده سوليسيون واحدة خاطر الاخرين ما يتسفرش، كي تعمل دلتا يجيك دلتا نيجاتيف. بالنسبة اللي ما فهمش الاكس تروا كيفاش نطلعوها، بعث لي جا بعث هادي فيديو تاع ديزيام اني كيفاش يعني بار ايدونتيفيكاسيون نطلع سوليسيون تاع بولينوم دي ديغري تروا. دونك دومين ديفينيسيون اكس ابارتيان موان زان ان، اكس ديفيرون دي ان، نحو من الان انترفال، دونك الانترفال دومين ديفينيسيون موان زان ان محلول في الان. توا نمشي ليكزارسيس دي، بريسيزي لا باريتي دي فونكسيون سويفونت. اش معناها باريتي؟ حكينا المرة فاتت عليه كيفاش نبينو بير و امبير. عندنا 4 اكزومبل، باش نبدا بالاكزومبل الاول. اف دي اكس ايكال دي اكس، هنا دومين ديفينيسيون بخاطر بولينوم ار، دونك كي سوا اكس ابارتيان ار ونا موان اكس ابارتيان ار، لازم تكتبها بركة، جيس تكتبها هي. ساعات موان اكس نابارتيان با للانترفال. باهي هنا اف دي موان اكس ايكال دي فوا موان اكس او كاري اللي هي دي زي اكس كاري ايكال اف دي اكس، دونك اف بير. ساهل، اسهل حاجة الباريتي راه يستحفظ القواعد الزوز وطبقها كيما هم بريسك كل كيف. توا الثانية اف دي اكس ايكال اكس تروا، دومين ديفينيسيون ار كلكو سوا اكس ابارتيان ار ونا موان اكس ابارتيان الار. هنا اف دي موان زي اكس ايكال موان اكس سبسونس تروا، تخرج لو موان خاطر البسونس امبير ايكال موان اف دي اكس، دونك اف امبير. احنا راني حولت في الواحد باللوجيسيال اللي نخدم بيه، بسط برشا، وان شاء الله الكاليتي تاع الفيديو تكون واضحة للناس الكل. نبدو الاكزرسيس الاكزامبل اللي بعده. هنا اف دي اكس ايكال اكس تروا موان اكس بضرب سولي دي اكس، دومين ديفينيسيون هنا ار، توجور بولينوم رو ار كلك سوا اكس ابارتيان ار موان از اكس ابارتيان ار كذلك. اف دي اكس ايكال نعملو الموان ندخلوها لهنا ولهنا ولهنا كيما مكتوب عندكم موان اكس ابسونس تروا موان، نعملو بارانتيز موان اكس في فالار ابسولي. الفالار ابسولي دي موان اكس تولي اكس، نح هذيك والاخرى موان موان تولي بليس، نزو موان اون فاكتور يجيني اكس تروا موان اكس فالار ابسولي دي اكس اللي هي اف دي اكس، دونك اف اي امبير. اللي هنا تو نمشي للاكزامبل اللي من بعده. اف دي اكس ايكال دي زي اكس موان اكس كاري، دومين ديفينيسيون ار كلك سوا اكس ابارتيان ار ونا موان زيكس زاد ابارتيان ار. دوبل ا موان اف دي موان زيكس ايكال دي في الموان زيكس موان وموان زيكس كاري. هنا لجتني للاف لا موان اف، دونك ني ايكال موان دي اكس موان زيكس كاري، دونك اف ني بير وني امبير. نمشي للاكزامبل اللي من بعده، l'exercice 3 pour exemple الرابع. l'exercice 3 étudier les variations. معناها الفارياسيون c'est-à-dire montrer que f croissante décroissante ولا constante. ثم كنظمة ثلاثة، ثم نعملو un petit rappel على الفارياسيون. rappel soit f une fonction du variable réel معناها appartient à R sur un intervalle i a ou b un couple appartient à i carré tel que a différent de b. هنا نبدو من a inférieur ou égal b نوصلوا ل a f دي a inférieur ou égal f دي b. كي بقت معناها inférieur راهي كرواسونت، ولا نبدو supérieur كيف الزوز، والكرواسونت كتقلبت العلامة بديت مثلا supérieur صوت الانفيريور وبدت الانفيريور صوت supérieur دي كرواسونت، واللي كونستونت تظلي a égal b توصل f دي a égal f دي b. باش نطبقوا ان شاء الله الرابيل هذا باش نخدموا على l'exercice 3. عندي l'exercice 3 f دي x ايكال دي زي اكس كاري. الانترفال هنا عطاني موال لانفيني زيرو، كالك سوا a b appartient لموال لانفيني زيرو. نبدو لهنا، هنا نبدو هنا a inférieur b من هذه، دونك كي نعمل كاري وهي نيجاتيف تقلب العلامة خاطر a تقلب بالعلامة خاطر a و b نيجاتيف. مثلا هز اكزامبل باش تفهم، هز موان 4 و موان دي اكبر موان دي اكبر موان 4، كي تعمل كاري تولي 2 والاخر 2 قوة 2 4 والاخرى تولي 16. هذاك علاش قلبت العلامة، نضرب في 2 ما يصير حتى شيء، الور اف دي ا سوبيريور اف دي بي.
بداية تقلبت العلامة دوك اف اي دي كرواسون تصير موان لانفيني زيرو. في الانترفال الاخر يمكن كرواسون، كل انترفال اخدم فيه. نمشو اللي من بعده، ليكزومبل الثاني. اف دي اكس ايكال دي اكس موان اكس كاري، الانترفال هنا موان لانفيني زيرو، كالك سوا ا و بي الكوبل ابارتيان لزيرو موان لانفيني زيرو. نبدو نخدمو هزت ديما الانترفال موان لانفيني، خاطر باش الناس تراجع كيفاش تعمل كاري قلب العلامة ولا. عندي ا انفيرير بي، كي دونك كاري تقلب العلامة خاطر نيجاتيف، كار هذيك ا و بي الكوبل ابارتيان موان لانفيني زيرو. دونك كنا نضرب في الموان زيد قلب مرة اخرى العلامة. باهي، وعندنا هنا من الاولى عندنا ا انفيرير بي، دونك ديزا انفيرير دي بي. تو نحطهم مع بعضهم، عندنا فورميل كذلك ا انفيرير بي و دي انفيرير سي، ا مع بي دي انفيرير بي مع سي. معناها الفورميل في نيفيوماني نورمالمون الور نحطهم هذم تبقى انفيرير. دونك الور اف دي ا انفيرير اف دي بي، الور اف ايكرواسون سير موان لانفيني زيرو. ليكزومبل الاخر اللي هو اف دي ا اف دي اكس ايكال موان زان سير دي موان اكس. هنا ليكزومبل معطاكش الانترفال، معطاك حتى شي، معطاكش لي هنا باين دومان ديفينيسيون قداش اكس هنا ديفيرون دي دي، معناها ار بريفي دي دي. انا باش نخدم على بارتي وانتم تنجمو تخدمو زاد على البارتي الاخرى هي ار بريفي دي دي، قسم الانترفال على زوز وتخدم. انا باش نخدم على موان لانفيني زيرو، كالكو سوا الكوبل زاد راك ابارتيان لموان لانفيني زيرو، هنا ا انفيريير ا بي. نبدو من هذيك كي نضربو في الموان تقلب العلامة خاطر نيجاتيف، نزيدو دي منا ودي منا ما تزيد لحد شي، نعمل مقلوب تقلب العلامة. دونك ومن بعدها نضربو في الموا تتقلب العلامة مرة أخرى. دونك هنا لقيناها تقلبت العلامة اف دي ا سوبيريور اف دي بي، دونك اف اي دي كرواسونت. هنا حكينا على الباريتي وعلى الدومين ديفينيسيون وعلى الفارياسيون. ان شاء الله المرة الجاية نحكوا على الماجوري والمينيوري والماكس والمي. ان شاء الله الناس كل فهمت وما فهمتوش حاجة ماذا بيا الناس كل تسأل، وكان ثم اكزرسيس واحد ما فهم ماشي يحاول في الجروب ولا يعمل كومنتير ولا يكتب اي حاجة، وان شاء الله نحاول نفهمها. وشكرا. Merci pour votre attention.